شبيبه، اليوم اخبار وتقرعيج spécial، ماشي l'Evo Japan، هذاك le grand tournoi تاع les jeux de combat، بصح شغل les annonces principales اللي داروهم durant هاد le super événement اللي خلاص 29 افريل 2024. نبداوها bien sûr Fatal Fury City of the Wolves. يا سلام، la suite تاع Mark of the Wolf اللي خرج في l'arcade و Dreamcast. يا حسرو شحال عنده هاد ال jeu. En tout cas déjà ديكوفرينا ال roster تاع اللعبة هذه اللي تخرج في بداية 2025، وديكوفرينا في l'Evo Japan personnage جديد شريكي راح يلتحق بال roster اللي هو حبيبي كيوكوجن ماركو رودريغيز. يا سلام، ولا بالجابونية كانيشيرو ماتسودا. شوف حبيبي برك كيفاش يضارب برجليه، واش تاع la coupe تاعو هذيك تاع les années، شحال هذيك les années 70، والله ماني عارف. En tout cas هاد ال combattant انا ديكوفريتو في Mark of the Wolf، وكان vraiment يعجبني بهذيك la tenue تاع الجودوكا. Fatal Fury City of the Wolves يصدر في بداية 2025، و SNK ما عطاو حتى معلومة على la plateforme، sûrement Steam و les consoles Xbox Series وال PS 5. 愛妻を待たせたくない。手短に行こう。 نروحو دوكا ل Arc System Works خويا اللي يخدموا les Guilty Gear، oh là là، avec le saison 4 تاع اللعبة الاخرى تاعهم version Strive. 血が沸騰してしまうぞ。 30 ماي المقبل راح يجي personnage جديد في ال roster يعيطوا له Slayer. هذا البوكوس تاعها شريكي، بصح كي يضرب oh là là il fait très très mal. وزادوا له bien sûr le stage تاعو، stage Ember Fest with Kind Neighbor. لا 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 لا. 自信がある。どうぞ助けを呼びたまえ。 Guilty Gear كيف كيف لعبه معروفة بزاف، univers يحبوا بزاف الجوابنا، donc وعنده كيف كيف بلاصتو وال succès ديالو في l'Evo Japan 2024. جوزو bien sûr لعبه واحدة اخرى Tekken 8. نعم سيدي، اللعبة هذه اللي خرجت في جونفي اللي فات، 32 combattants محارب شريكي معارك كان في ال roster ديالو، وشغل كل كيش يقولوا احنا كل فصل يزيدوا لنا des combattants. La dernière fois عطاونا ايدي غوردو، هاد الخطرة كاين combattante جديدة اللي هي tout simplement كيش يقولوا وزيره، وين تخدم هذه؟ في la Pologne، ministre تاع la Pologne شريكي ليديا سوبيسكا اللي يشوفوها في اخر ال trailer هدايا، وراح تلتحق بال roster في الصيف تاع 2024 تاع Tekken 8. زادوا bien sûr stage يسميوها Seaside Resort، زائد mode photo. Oui monsieur، mode photo في des jeux de combat راح يكون في Tekken 8 في ال saison 1. كيفاش ما نهضروش على les jeux de combat ما نتكلموش على Street Fighter رقم 6. Justement شفنا باللي la dernière fois اكوما داروا لنا un trailer teaser، mais cette fois رانا نشوفوا gameplay خويا يكسر الحجر خويا. هاد ال personnage علاه نشتيه؟ Parce que عنده شغل هو كانو ريو مخلط ب la magie، واعر وقبيح. شوفوا برك le character design تاعو. Je trouve que Street Fighter 6 هدايا اللي يستعمل Unreal، ماشي ال Unreal Engine، يستعمل le RE Engine تاع Capcom، vraiment بالك من اجمل Street Fighter jamais خدموه. شوفوا برك ال dessin تاع les personnages والمكسل ديالهم، العضلات شريكي. En tout cas اللي عندهم bien sûr le year 1 character pass يقدروا يبروفيتيو من personnage تاع اكوما لو لحق 22 ماي المقبل. Non seulement bien sûr تلعبوا بال personnage اللي اكوما وتزيد la zone اللي دار فيها، وزادوا لنا même شغل ال costume تاعو تاع Super Street Fighter 2 توربو. يا سلام، اللي خرج في وقت Super Nintendo Neo Geo. نعاود نفكركم اكوما combattant ultime او لحق 22 ماي وطيح بلا 4 en plus، ما عندها حتى علاقة. المهم I am the true master of the fist. نكملوا اخبار وتقرعيش تاع اليوم على Let's Play.officiel. Bien sûr، كيما قلت لكم، l'Evo Japan 2020 اللي بدا في 27 افريل اللي فات ويخلص اليوم. Bien sûr، حندير لكم ان شاء الله résumé في حصة مع حبيبي مستر لاموري، يجي لنا petit شي يقولنا شكون اللي ربح، شكون اللي خسر et compagnie. ايا، كان معكم شافت، تهلاو في روحكم، نتلاقاو في ساعة الخير على Let's Play، وكما يقولوا في l'Evo، back into the heart of hype. سلام، تشاو. وما تنساوش تابونيو la chaîne YouTube تاعنا Let's Play.officiel وتبروفيتيو من les dernières vidéos gaming، cinéma و pop culture.